نبقى على يوتيوب، وإنما فيديو مصدر لبنان. الفيديو كان عم يلتقط شاب بمحافظة النبطية. بهذا الفيديو كان عم ببين صخرة بإحدى قرى منطقة النبطية. هيدي الصخرة مكتوب عليها بشكل طبيعي كلمة حسين. بحسب ما عرفنا أنه هذه الصخرة تم نقلها إلى مكان خارج المنطقة يلي وجد فيها، وأنه هو موجود بمكان آمن. خلونا بخبرنا العاشر نشوف الصخرة التي تحمل اسم الإمام الحسين عليه السلام. الصخرة موجودة بجنوب لبنان. حيث تم اكتشافها من قبل أحد المواطنين. حنانيك اكتفيت أسا وهد جوارح اليأس، حنانيك اكتفيت أسا وهد جوارح اليأس، وحين يمر طيفك بي تهيج بجرحها النفس. أراك تؤن فوق الرمل تلفح وجهك الشمس، أراك تؤن فوق الرمل. حسين.